مرحبا بكم أعزائي في هذا الفيديو الجديد الذي سنتعلم فيه خطوة بخطوة كيفية بناء سيارة روبوت ذاتية القيادة ويمكن التحكم فيها بالبلوتوث وبتطبيق على الهاتف الذكي. سنبدأ بفهم المشروع ثم تصميم وبناء الروبوت ثم توصيل مكوناته كهربائيا، وبعد ذلك سنبرمج متحكم الأردوينو الموجود عليه، ثم سنطور تطبيق باستعمال أداة أميتي إنفنتور للتحكم في الروبوت عن بعد. فلا تنسى الإعجاب وترك رأيك في التعليقات والاشتراك في القناة. وهذا المشروع هو توسيع للمشروع السابق حول بناء روبوت بالأردوينو وشريحات البلوتوث HC05 HC06. يمكنك زيارته من خلال الرابط الذي سيظهر أعلى. فكرة المشروع هي كالتالي: فلدي الروبوت الذي يحتوي على مستشعرات الموجات فوق الصوتية من كل الجهات الأربعة، ثم لدي جهاز ذكي مثبت عليه هذا التطبيق، ويتم من خلال تغيير المود، يعني تغيير طريقة حركة الروبوت Autonomous Driving أو Manual Driving. فإذا كان الأوتونوموس درايفنج غير مفعل، عند الضغط على القيادة للأمام يتم إرسال حرف F، وهذا يتم قراءته من خلال الأردوينو وترجمته لحركة، بحيث تدور كل المحركات للأمام ويتحرك الروبوت للأمام. بينما في حالة الضغط على القيادة للخلف يتم إرسال حرف B، ويتم تحريك كل المحركات للخلف، وبالتالي يتحرك الروبوت للخلف. ثم في حالة الضغط للقيادة أو للدوران إلى اليسار يتم إرسال حرف L، وتتحرك المحركات اليمينية للأمام والمحركات اليسارية للخلف، وبالتالي يكون هناك دوران للروبوت لليسار. بينما في حالة الضغط للدوران على اليمين يتم إرسال حرف R للأردوينو، ويتم ترجمته إلى تدوير محركات اليمين للخلف ومحركات اليسار للأمام، وبالتالي يدور الروبوت لليمين. بينما في حالة تغيير المود للأوتونوموس درايفنج يتم إرسال حرف A للأردوينو، ويتم تفعيل كل المستشعرات بحيث يتم قراءة القيم التي يتم استشعارها. وفي هذه الحالة على سبيل المثال لدينا المستشعر على اليسار يقرأ قيمة أقل من 20 سنتيمتر، والمستشعر الأمامي يقرأ أيضا قيمة أقل من 20 سنتيمتر، وبالتالي يتوجب على الروبوت تغيير منحاه حتى لا يصطدم بهذه الحواجز. وهكذا يقوم الروبوت دوما باستشعار البيئة المحيطة به وتغيير منحاه على حسب البيئة. بعد أن وضحت فكرة المشروع قمت بعمل تصميم ببرنامج أوتوديسك إنفنتور، حيث صممت الروبوت. صممت هذا الفريم أو الإطار، وهذه اللوحات، لوحات البليكسي غلاس التي سيتم تثبيت المحركات عليها، ثم وضع هذا الإطار، ثم وضع لوحة بليكسي غلاس أخرى على الأعلى. ثم لدي هذا المثبت أو الحامل للوحة الأردوينو الذي سأقوم بتركيب لوحة الأردوينو عليه، وهذه المثبتات التي سيتم تثبيت محركات التيار المستمر عليها. هذه الأجزاء قمت بطباعتها بالطابعة ثلاثية الأبعاد، بينما لوحات البليكسي غلاس قمت بشرائها وتقطيعها على حسب القياسات المرادة. وبعد تصميم الحوامل والإطار قمت بطباعتهم بالطابعة ثلاثية الأبعاد، ثم بعد ذلك قمت بإضافة هذه الصواميل اللولبية بداخل القطع، حيث يتم تسخينها ودفعها بداخل القطعة، وهذه الصواميل تساعدنا في عملية التركيب والتجميع، فلا نحتاج إلى صواميل إضافية. كما ترون تم إضافته في كل القطع.
وبعد ذلك قمت بتركيب هذه الحوامل على قطعة البليكسيغلاس أو الزجاج العضوي التي قمت بعمل ثقوب بها مسبقا. يتم تثبيت هذه الحوامل بالبراغي والصواميل المناسبة، ولا بد من شد البراغي بشكل محكم. ثم بعد ذلك قمت بتركيب محركات التيار المستمر التي بدورها يتم تثبيتها بالبراغي المناسبة وشد هذه البراغي بشكل محكم. بعد ذلك ركبت هذا الحامل الخاص بالأردوينو بحيث يتم عليه تثبيت لوحة الأردوينو. ثم قمت بتركيب لوحة التحكم، وهي لوحة مطابقة للوحة الأردوينو ميجا. وأضفت عليها هذا الأدافرويد موتور شيلد الذي سيساعدني على التحكم في محركات التيار المستمر. ثم قمت بتوصيل المحركات كما ترون في المخطط. ثم قمت بتثبيت البطارية بإضافة هذا اللصيق لازدواج الجهة. ثم وصلت البطارية بالأدافرويد موتور شيلد أو متحكم المحركات. لمعرفة المزيد حول هذا المتحكم أدافرويد موتور شيلد يمكنك زيارة الفيديو الذي عملته حوله. ثم سأقوم الآن بإضافة هذا الإطار، لكن قبل إضافته سأركب عليه مستشعرات الموجات فوق الصوتية في كل الجهات، أماما شمالا يمينا وخلفا. ثم أضفت الإطار للروبوت وقمت بتركيب المسامير المناسبة وشدها بشكل محكم. ثم قمت بتمرير الأسلاك
وتلحيم هذا القاطع، قاطع التيار الكهربائي. ثم في هذه الخطوة أضفت البلوتوث موديول HC05 بلوتوث موديول، ثم بدأت بتوصيل المستشعرات كما ترون. انطلاقا من هذا المخطط الكهربائي قمت بتوصيل كل المستشعرات مع لوحة التحكم المطابقة للأردوينو ميجا. ثم في هذه الخطوة قمت بتركيب الجزء العلوي وبالتالي إغلاق الروبوت. ثم أضفت العجلات. وهكذا أكون قد انتهيت من تجميع الروبوت بشكل كامل. بعد الانتهاء من تجميع الروبوت ميكانيكيا وتوصيل مكوناته كهربائيا، سأقوم الآن ببرمجة لوحة الأردوينو عليه، والكود هو كالتالي. فهذا الكود يتحكم في روبوت ب4 محركات تيار مستمر باستخدام الاتصال التسلسلي عبر البلوتوث، فيستقبل الأردوينو الأوامر من الهاتف الذكي وينفذ الحركات المقابلة. في البداية قمت بتهيئة المحركات، حيث يتم تكوين المحركات باستخدام مكتبة أدافرويت موتور شيلد مع الموصلات M1 إلى M4. ثم بعد ذلك قمت بتعريف البنات المرتبطة بالمستشعرات، ثم هذا المتغير command وهذا المتغير autonomous mode enabled. ثم قمت بتعريف الوظائف التي سأستعملها في البرنامج. وفي دالة الإعداد قمت بتعريف سرعة تدفق المعلومات التي تأتي عبر الاتصال التسلسلي. ثم قمت بتعريف البنات التي ستكون كمداخل، ثم البنات التي ستكون كمخارج الخاصة بمستشعرات الموجات فوق الصوتية. في دالة الحلقة أو اللوب قمت أولا باختبار تدفق المعلومات، فإذا كانت معلومات واردة يتم حفظها في هذا المتغير command، ثم يتم الاتصال بهذه الوظيفة handle command، ثم يتم اختبار autonomous mode enabled، يعني إذا كان autonomous mode مشغل فيتم الاتصال بالوظيفة autonomous mode، بينما إذا كان الأوتونوموس مود غير مفعل يتم تنفيذ الأوامر، حيث يتم استدعاء الدالة المناسبة للتحكم في المحركات اعتمادا على الأمر المستلم، فF للأمام، ثم B للخلف، ثم L لليسار، ثم R لليمين، ثم S للتوقف، ثم A للأوتونوموس مود. هنا قمت بتعريف الوظائف. فالوظيفة forward يتم خلالها تحريك كل المحركات بالسرعة speed،
للأمام. ثم الوظيفة باكورد يتم خلالها تحريك كل محركات للخلف. ثم الوظيفة تورن ليفت يتم خلالها تحريك المحركات على اليمين للأمام والمحركات على اليسار للخلف. بينما الوظيفة تورن رايت يتم خلالها تحريك المحركات على اليسار للأمام والمحركات على اليمين للخلف. وفي الوظيفة ستوب يتم توقيف كل المحركات. ثم في الوظيفة Autonomous Mode يتم اختبار أو يتم قراءة قيم المسافات المقاسة من كل المستشعرات، المستشعر الأمامي ثم المستشعر الشمالي ثم المستشعر اليميني والمستشعر الخلفي. فإذا كانت المسافة التي يقيسها المستشعر الأمامي أقل من 20 سنتيمتر يتم توقيف الروبوت للحظة، ثم يتم اختبار المسافة على اليمين والمسافة على الشمال. فإذا كانت أحد هذه المسافات أطول من 20 سنتيمتر يتم تدوير الروبوت إلى هذا المكان ذو المسافة الأطول. بينما إذا كانت المسافة التي يقيسها المستشعر الأمامي أكبر من 20 سنتيمتر يعني عدم تواجد أي حاجز يتم استدعاء الوظيفة Adjust Direction. وفي هذه الوظيفة يتم قراءة قيم المستشعرين اليميني واليساري، وإذا كانت قيمة أحدهم أقل من 20 سنتيمتر يتم تدوير الروبوت في الاتجاه المخالف حتى يتجنب الاصطدام بالعائق. بينما هذه الوظيفة Get Distance فهي تعطي قيم المستشعرات وذلك بإرسالها موجة واستقبال هذه الموجة، ومن خلال قياس الزمن يتم معرفة المسافة. وهكذا أكون قد انتهيت من شرح هذا الكود. سأقوم الآن بتحويله على لوحة الأردوينو. بعد الانتهاء من كتابة وتحميل برنامج الأردوينو قمت بتطوير تطبيق أندرويد للتحكم بالبلوتوث. استخدمت أميتي أب إنفنتور، هذه الوسيلة لإنشاء هذا التطبيق. التطبيق يرسل أوامر إلى الروبوت عبر البلوتوث. لفهم أساسيات برمجة أو تطوير تطبيق بأميتي إنفنتور يمكنك الرجوع إلى الفيديوهين السابقين حيث شرحت بالتفصيل كيفية بناء تطبيق مشابه. أولا قمت بالتسجيل، ثم قمت بإنشاء مشروع جديد، ثم قمت بتصميم هذه الواجهة أو واجهة المستخدم. فقمت أولا بتقسيم هذه الشاشة إلى أجزاء، وذلك من خلال استعمال الأرينجمنت التي ستجدها بنافذة لايت. بعد ذلك قمت بإضافة العناصر، فأضفت عنصر List Picker، هذا العنصر الذي يتيح لي اختيار جهاز الاتصال بالبلوتوث. ثم قمت بإضافة بعض التغييرات مثلا الاسم Select Device. ثم قمت بإضافة هذا الليبل الخاص بالبلوتوث حيث يعطيني فيدباك أنه تم الاتصال بالبلوتوث أو تعثر الاتصال. ثم قمت بإضافة هذا السويتش الذي سأغير من خلاله نوع المود، يعني Autonomous Driving أو Manual Driving، فإذا كان مفعل يعني Autonomous. ثم هذه الصورة فقط لإعطاء مظهر أحسن لهذا الديزاين. بعد ذلك أضفت الأزرار الخاصة بالتحكم، فأضفت 4 أزرار، وأضفت لهذه الأزرار صور لتعطي تمثيل أكثر للاتجاه. وبعد أن انتهيت من التصميم قمت بإضافة البلوتوث كلاينت، هذا الخاص بالارتباط بالبلوتوث فهو نون فيزيبل. وبعد الانتهاء قمت ببرمجة هذه الكتل وذلك من خلال بلوكس. ثم بدأت ببرمجة الجزء الخاص باختيار الجهاز الذكي للاتصال به، ثم هذا الجزء الذي يقوم باختبار الاتصال، فإذا كان الاتصال مفعل يتم إرسال رسالة Connected وتلوين الليبل بالأخضر، وأقصد هذا الليبل الذي أضفته هنا. بينما إذا تعثر الاتصال يتم كتابة Not Connected وتلوينه بالأحمر، يعني تلوين الخلفية بالأحمر. ثم لدي في هذه الناحية مود سويتش، يعني هذا السويتش الذي أضفته لتغيير المود. فإذا كان السويتش أون يتم عمل Autonomous Driving Autonomous Mode وإرسال حرف A للأردوينو. بينما إذا كان السويتش غير مفعل يتم إرسال حرف M للأردوينو. ثم قمت ببرمجة الأزرار، فبالنسبة للزر Forward إذا تم الضغط عليه يتم إرسال حرف F، بينما إذا تم تحريره أو ترك الضغط عليه يتم إرسال حرف S Stop. وهكذا نفس الشيء بالنسبة للأزرار الأخرى، فللخلف يتم إرسال B، لليسار L، ولليمين R. سأترك رابط في صندوق الوصف يمكنك من خلاله تحميل هذا التطبيق وتثبيته على جهازك الخاص.
وبعد تطوير التطبيق قمت بتحميله وتثبيته على اللوحة الذكية، ثم قمت بالاتصال بالبلوتوث وقمت بعمل اختبار كما ترون.
وهكذا نصل إلى نهاية الفيديو اليوم. أتمنى أن تكونوا قد استمتعتم واستفدتم منه. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة لتبقوا على تواصل دائم مع كل جديد، وشاركونا أفكاركم واستفساراتكم في التعليقات. وحتى لقاء قادم، دمتم بإبداع واستكشاف.